تخيل معايا كده ان انت راجل بتحب العربيات، وجبت لك عربيه فيراري وقلت لك خش بيها السباق، بس انت مجرد كار كوليكتور او بتحب العربيات بس ما بتعرفش تسوقها لان انت لازم تتمرن عليها او على الاقل عندك الاساسيات والمفاهيم بتاعتها. وهو ده بالظبط لو انت بتبني بيزنس او براند بس مش فاهم براندنج. مش شرط تعمله بنفسك ولكن على الاقل لازم تفهمه كويس. طب هو انا ليه المفروض كبزنس مان او بزنس اونر او فاوندر افهم براندنج؟ 90% من الفاوندرز بيفتكروا ان هم عندهم مشاكل في الماركتنج، ان هم محتاجين ادز احسن، ديزاينز احسن، كونتنت احسن. بس المشكله الحقيقيه ان هم مش فاهمين براندنج. عشان كده البيزنس بتاعك هيقع حتى لو انت عندك برودكت هايل. من غير براندنج البرودكت بتاعك هيبقى مجرد سلعه استهلاكيه وخلاص، ملهاش نيد، ما بتوصليش حاجه. فبالنسبه لي انا ككاستمر او كونسيومر هفاضل بينك وبين المنافسين من جزئيه السعر مش اكتر، او هروح لمنافس تاني عامل براندنج كويس قادر يوصل لي الحل للمشكله بتاعتي عن طريق البرودكت او السيرفيس بتاعته. طب خلينا نقول الاعتقاد الخاطئ. الفاوندرز شايفين البراندنج ازاي؟ انت كفاوندر لو سمعت كلمه براندنج ممكن تفتكر ان هو لوجو، فيجوالز، الوان، فبالتالي بالنسبه لك البراندنج مجرد ديكور. بس البراندنج مش المسؤول فقط عن حته الفيجوال او انك تبان ازاي. البراندنج مسؤول عن ان البراند بتاعك يوصل للاودينس بشكل مفهوم، وان الاودينس يبقى فاهم البراند ده بعيدا عن البرودكت او السيرفيس اللي بيقدمها. البراندنج هي بروسيس مش مجرد سيرفيس، لان الناس لو مش فاهماك مش هتختارك. لو شكلك عشوائي والتوناليتي بتاعتك عشوائيه الناس هتقلق منك. ما عندكش كونسيستنسي في التاتش بوينتس بتاعتك. طب هو يعني ايه براندنج؟ وليه اي فاوندر لازم يبقى فاهم البراندنج ده؟ اي فاوندر او اي بيزنس مان ناجح هو فاهم براندنج كويس قوي، لان انت لما تبقى اوير بالبراندنج وتبقى فاهم البراند بتاعك، فاهم معتقداته، فاهم البراند كور، وفاهم البيرسونا بتاعت البراند بتاعك وازاي هتظهر وهتتكلم للاودينس بتاعك، فبنخلق قصه للبراند بتاعك. فلازم انت كبزنس اونر او فاوندر تبقى فاهم القصه دي ومؤمن بيها جدا، لان انت لما تبقى مؤمن بالقصه هتقدر تمررها للتيم اللي معاك بحيث تبقى انتوا كلكم مؤمنين بالفكره او مؤمنين بالبراند ده. على قد ما انت فاهم براندنج ومؤمن بالبراند بتاعك على قد ما التيم بتاعك هيبقى فاهم ومؤمن بالبراند ده. فلو انت مش فاهم مثلا الفيجن بتاعت البراند بتاعك ايه، التيم بتاعك ممكن يقعد يخمن، فبالتالي البوصله تايهه. ولو انت مش فاهم قصه البراند بتاعك وان البراند ده ليه اتعمل وليه اتخلق، التيم اللي معاك هيبقى مجرد موظفين. فالبراندنج مش سيرفيس وبتخلص، دي مكمله معاك. فالبراند الحقيقي هو بيجي من عندك انت كفاوندر وبعدين بتمرره للتيم بتاعك وبعدين بيطلع للماركت. طيب احنا فهمنا يعني ايه براندنج وفهمنا ليه المفروض انا كفاوندر او سي او اهتم بالبراندنج، بس هو ازاي هينعكس على السوق وعلى ارض الواقع في السيلز والجروث؟ البراندنج هو اللي بيقرر وهو اللي بيحدد مدى سرعه استجابه الناس ليك ومدى ثقتهم ليك. البراندنج هو اللي بيحدد الكاستمر ده هيسال على الفاليو ولا هيسال على السعر. فلو البراندنج بتاعك قوي الكاستمر هيسال على الفاليو، ولو البراندنج بتاعك ضعيف هيقارنك بينك وبين المنافسين في السعر. البراندنج هو اللي بيحطك في مقارنه او يحطك في افضليه، وده اللي بيخلي معظم البراندز تنجح قوي تفشل قوي. طب هنيجي لجزئيه مهمه وجدليه جدا، هو الماركتنج ممكن يشتغل من غير البراندنج؟ هو الحقيقه ممكن، بس ده لو انت عايز تخسر فلوسك. الماركتنج على قد ما هو مهم، ولكن لما نيجي نبسط الامور الماركتنج عامل زي المايك، هو اللي بيوصل صوتك للاودينس بتاعك، او عامل زي المسرح اللي بيخليك تقف على المسرح على الستيج والناس تبص عليك. انما البراندنج هو اللي بيكون البراند، هو اللي بيكون الشخصيه، هو اللي بيكون التوناليتي، هو اللي بيحطك في بوزيشننج مختلف عن المنافسين، هو اللي بيحدد شكلك هيبقى عامل ازاي. فبالتالي الماركتنج مش اصح انه يبدا من غير براندنج، علشان انت ممكن عادي تران ادز، تغير اللوجو بتاعك كل شويه، تبوست كونتنت بشكل مستمر، بس لو مفيش شكل واضح او مفيش براندنج والبراند بتاعك مش كلير فهتبقى انت صدرت للناس مجرد دوشه. فالماركتنج هو اللي بيوصل البراند بتاعك. فلو البراند بتاعك ضعيف ومش مبني صح انت بتصدر للناس دوشه على الفاضي. فلازم لما تيجي تبني براند او تيجي تاخد قرار يبقى مبني على استراتيجي حقيقيه. وبالمناسبه ده اللي احنا بنعمله في جيمكس تيم. احنا مش بنقول على الكلاينت اللي بيجي يشتغل معانا كلاينت، احنا بنقول عليه بارتنر، لان هو بيخش معانا في الشغل وبنحاول نعلمه فعلا. فبالتالي الفاوندر اللي بيشتغل معانا او السي او اللي بيشتغل معانا بيبقى طالع فاهم براندنج سواء كمل معانا او لا، لان كل ستيج في البراند استراتيجي احنا بنشرحها له وبنشرح له ايه اهميتها. ودي بالمناسبه حاجه مهمه جدا، لان الفاوندر كل ما فهم البراند اكتر وفي نفس الوقت الموضوع بيبقى اسهل بالنسبه له للتيم بتاعه وللماركتنج وللسيلز تيم، لان هو اللي بيبدا يفهم التيم بتاعه البراند ده معمول ازاي. فالبراندنج مش مجرد كرييتيف تاسك، هي مسؤوليه كبيره جدا، مسؤوليه الليدر او الفاوندر او السي او،
ان هو يفهمه كويس جدا عشان يعرف يوصله للتيم اللي معاه. فلو انت بتحاول تبني بزنس لازم تفهم البراند والبراندنج. عشان تفهم ده انا نزلت فيديوز قبل كده بتشرح ازاي تقدر تبني البراند، لان البراندنج هو اللي بيخلي الناس تختارك قبل ما تشتري من عندك البرودكت او السيرفيس. انا محمد توسون، براند ستراتيجيست كو فاوندر في جيمكس تيم، بساعد السي اوز والفاوندرز ان هم يبنوا البراندز بتاعتهم بشكل احسن.